Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, كما كتبنا في السيونس نتاع اليوم j'ai fait un peu de retard, mais j'ai lancé l'entrée في الريونيون هذه sur Zoom à partir de 8 وقلت نبداو 8 ونربحوا علاش على خاطر بس برشا عباد اللي ماهوش في الدار واللي مازال ما روحش ولا لي كونيكسيون انستابل ولا اللي ما صابش الابليكاسيون اكسيتيرا. Donc, كما قلنا في السيونس هذه ديجا العباد اللي عملت انسكريبسيون في الفورمulaire جاكم اللين d'invitation à la séance هذه وجاكم des messages sur vos téléphones. هذه حاجه. الحاجه الثانيه السيونس نتاع اليوم je vais corriger l'exercice 7 et l'exercice 8 نتاع série d'applications اللي j'ai déjà partagé l'énoncé et la version en PDF على الباج فيسبوك نتاعي. هذه الحاجه الثانيه. والحاجه الثالثه donc si vous avez des questions كان تصحوا اي حاجه في البارتي bilan vous pouvez vous poser vos questions في البارتي discussion. العباد اللي كونيكتي بالتليفونات دو بريفيرونس تكتبوا الكود والادريس نتاع الريونيون قبل ما تدخلوا في الريونيون خاطر نورمالمون اللي يستعمل في الاورديناتور يسمع فيها تو بالكدا. اما اللي قاعد يستعمل في التليفون راهو مش يسمعني بالكدا ولا ميم الصوت ما يجيش. هذا سان بروبليم الزوم ماهوش مني انا على خاطر انا الميكرو سي بون يخدم والكاميرا تخدم وكل شيء يجي معناتها جيت تشيكي قبل ما نبدا. اوكي de toute façon il y aura l'enregistrement de la séance. هذه كانت انتروداكسيون صغيره لشنو باش نعمل اليوم. كيما قلت لكم العباد اللي عملت انسكريبسيون معناتها عملت انسكريبسيون وعبوا الفورمولير جاتهم l'invitation directement par message وجاهم des messages على التليفونات نتاعهم pour faire les rappels. Mais juste بعد السيونس اللي نبعث لكم la collection complète نتاع série d'applications هذيا. Si vous avez des questions بارتي ما فهمتش علاش الكوليكسيون خدمنا هكاك نجموا تسالوني à tout moment. Alors كيفاش يصير الكونسيبت؟ بون العباد اللي بون نورمالمون دوما بروميير اني دونك ما لقيتوش عندي عاملين اون ليني دونك جو vous expliquer لي باز راكم خديتوا فكره من لي فيديو اللي تفرجتوا فيهم. لو كونسيبت نتاع لونسينيومون اون ليني كيفاش؟ انا نبدا نفسر في البارتي وديما باش تلقاني نعمل دي بوز بدايه كل بارتي وبارتي نسالكم دي كيستيون باش تكون انتراكتيف شويه. ديجا راكم تشوفوا فما تابلو مانيش قاعد ولا كرسي جوست نعمل في الباوربوينت. نو سي با سا لوبجيكتيف هو سي تحس روحك قاعد تفهم وتقرا كوم سي انت قاعد في الكلاس مي تو سامبلومون انت جوست قاعد في الدار قدام الاورديناتور نتاعك ولا جوست قدام السمارت فون نتاعك. Donc, l'enseignement en ligne qui m'a montré que je suis ici, et on va faire 2 à 5 minutes questions-réponses. Quand tu as une question commune, vous pouvez juste écrire faire discussion, les questions. Si vous avez des questions, je partie 5 à 2 minutes questions-réponses. Déjà discussion OK? Donc, on commence. Ce qui m'a dit comme le planning ou qui m'a dit comme les emails. Le planning de Tario, je vais expliquer en gros c'est quoi le bilan comptable. On va regarder directement la correction des séries. Tout en sachant que أول فيديو هبطها هي كانت على البيلون فينانسي. بون جو تروف كو الفيديو هذيك عملت ياسر سكسي خاطر نتبع انا شويه في النومبر دو فيو وكل نلقاكم قاعدين تفرجوا ياسر الفيديو القديمه اللي هبطها كل فيديو الاخر. اون فيت لي فيديو تاعي سون كومبليمونتير. ديجا حتى كي تفرجوا الفيديو الاولى اللي هبطها على البيلون والفيديو الثانيه اللي هبطها على البيلون مش يحكوا في نفس الحكايه. علاش؟ خاطر الاوبجيكتيف سي كو كل فيديو تهبط كل حاجه تكون تفسرت اكثر من اللي قبلها. اوكي؟ Donc, je vais dire l'explication du bilan. Déjà, j'ai presque tout expliqué que les vidéos étaient déjà rabattues. C'est quoi un bilan comptable? Le bilan comptable, l'objectif c'est le fait de présenter le patrimoine et tout ce qui est dette de l'entreprise. Le patrimoine de l'entreprise est le flux de la société Winchet. Donc, lorsqu'on parle d'actifs, il y a flux et lorsqu'on parle de passif, bien sûr, on a passif, on a les capitaux propres et passifs. Je vous montre les capitaux propres. Les anciennes vidéos. Les anciennes vidéos تلقاهم على الشين يوتيوب نتاعي. يسألوني برشا يقولوا لي شبيك معناتها لي فيديو ماهمش منظمين. لي فيديو نتاعي منظمين بار بلاي ليست. انت كي تدخل الشين ما تمشيش تلوج على لي فيديو معناتها تقعد هابط ليه. انت تقرا بروميير اني امشي للروبريك كونتابيل بلاي ليست كونتابيليتي فينانسيير الاولى. تقرا دوزيام اني تمشي بلاي ليست كونتابيليتي انترميديير كانك تقرا كونتا
comptabilité de gestion, كانك تلقى LSG ولا comptabilité. كانك تقرا باك تمشي للليست باك. Les vidéos نتاعي منظمين de telle façon تلقاو كل شيء منظم sur الشين يوتيوب نتاعي. De plus اي حاجه تستحقوها اقراو الديسكريبشن. راهي الديسكريبشن اللي مباشره تحت الفيديو تلقى فيها الفيديو القدم اللي تستحقهم باش يكملوا لك الفيديو هذايا. دو بلوس تلقى فيهم لي ليون تاع لي ريزومي تلقى فيهم بريسك كل شيء. اوكي جو جاوبتك على الكيستيون تاعك وباش نبدا. Donc, le bilan comptable qui il présente le patrimoine de l'entreprise. شنو هي l'entreprise عندها وشنو هي l'entreprise لازم تخلص للعباد. باش نعطيكم une astuce très simple تخليك بالرسمي partie bilan vous la maîtrisez bien. شنو هي l'astuce هذه؟ L'astuce c'est que انت عندك un bilan فيه actif et passif. Les actifs نتاعك هو انت وين عملت انفستيسمون نتاعك وين حطيت فلوس. دونك عندك des actifs et des passifs. وين تحط فلوسك انت؟ ساعه الفلوس منين جبتها؟ اول حاجه اللي نبداو بها في الانتربريز نتاعنا واول حاجه نجيبوها في الباتريمون نتاعنا هما لي كابيتو بروبر. شنو هما لي كابيتو بروبر؟ Lorsqu'on parle de capitaux propres نحكيو principalement على le capital social, tout ce qui est capital social, les apports, etc. Et lorsqu'on parle de capitaux propres, نحكيو principalement à capital social. Et c'est la partie la plus importante et la plus fondamentale de la partie du bilan. Le capital social نحسبوه de plusieurs manières. La manière la plus commune entre les examens est capital social égale la somme des apports. وإلا le capital social égale la somme des parts sociales. Ok? Mais allez, j'insiste sur le capital social. على خاطر في السيري d'application اللي عطيتها لكم فما plusieurs exercices يحكيو على الكابيتال سوسيال. ديما باش نقول لك calculer le capital social de la nouvelle entreprise et puis analyser les apports de chaque associé, etc. معناتها فما حاجات ديما يتعاودوا. انا الكابيتال نتاعي وين شنو باش نعملوا الكابيتال هذاك؟ Je vais l'investir dans les immobilisations. جبت معايا فلوس لي زابور نتاعي قاعدين ينقصني فلوس منين نجيبهم من لي زامبران à long terme اللي هما لي باسيف نون كورون. انا جبت لي زيموبيليزاسيون ايش باش نعمل بهم لي زيموبيليزاسيون هذوما؟ باش نمشي نصنع بهم ان ستوك. Bien sûr, انا شريت ماكينات وسياج سوسيال وخدامه تخدم اكسترا. علاش هذا الكل؟ سي بور برودوير اي لو برودوي في البيلون قيدو ستوك. ومن بعد ستوك وين يمشي ستوك؟ نبيعوه للي كليون، نبيعو ستوك نتاعنا للي كليون. ومنين نشريو الماتير بريميير دو اون سابروفيسيون. لابروفيسيونمون بالنسبه للجماعه باك مات وباك سيونس واي معناتها اي اوتر باك كو ليكونومي فما برشا دي موكلي لازمكم تتعلموهم كيما لابروفيسيونمون. L'approvisionnement, c'est le fait d'acheter les matières premières. وقت اللي نمشي نشري السلعه نتاعي باش نبيعها تسمى approvisionnement. كي نبيعها تسمى la vente. Le processus نتاع البيع يتسمى la commercialisation. انا من البرودوي عندي في المغازان باش نوصلوا للكليون الفاز هذيك تتسمى commercialisation. اللي تدخل فيها الماركتينغ، فيكساسيون دي بري، اكسترا. برشا حاجات وبرشا دي موكلي تقراهم في البرانسيب دو جيستيون. البرانسيب دو جيستيون سي اون ماتيير اللي هي تري امبورطون. علاش؟ خاطر تعلمك اللونجاج وتعطيك الفوكاب اللي انت ناقصك باش تنجم تكمل معناتها الفوكابولير نتاعك باش تكتبها بالكونتابيليتي. دونك كليون دونك نكوني فورنيسور. Donc, les tierces personnes de l'entreprise, les partenaires de l'entreprise, et on va regarder le client ou le fournisseur, il dit à le fournisseur نقيدو وقت يعملوا l'opération d'achat à crédit. Et وهذا كل ما تفشعتنا باش لازم يجي يخلص لي الكليون صح ولا نمشيو liquidité et équivalent de liquidité. Liquidité est équivalent de liquidité. وكان انا الكليون طالع في الخلاص الفورنيسور لازم يخلصوا. Je dois obligatoirement emprunter un crédit à très court terme. يتحط في الكونت كونكور بانكير. كونكور بانكير هو سي لو بانك سولد كريديتور وانا نسميوها بلغتنا العامه اللي نحكيو بها كل يوم هو كونت فلوس.
تسمعوا ساعات يقول لك البنك في الروج الكونت في الروج اي بان الكونت في الروج في البيلون يتحط في الكونكور بانكير اللي هو سي ان باسيف نعطيكم لا دوزيام استوس lorsqu'on parle de passif رانا نحكيو على دي ديت et lorsqu'on parle d'actif رانا نحكيو على دي créances ديت معناتها العباد انا يسالوني فلوس معناتها انا جو suis dans l'obligation de rembourser العباد هذوما je dois de l'argent envers ces personnes هذيك اش معناتها كلمه ديت معناتها يسالوك فلوس كريونس انت تسال العباد فلوس انت فلوسك عند العباد انا كي نبيع للكليون ستوك وما يخلصنيش هذيك كوم سي فلوسي قاعده عنده لازم اتو مومون يجي يخلصني وكي يخلصني الكليون يخلص بيه الديتا كورتير نتاعي يخلص بيه الفورنيسور يخلص بيه لي زونفران اكسيتيرا هذا هو سي تو لو سيكل نتاع البيلان دونك البيلان زاد انا فيه نعطيكم une troisième astuce كيما قلت لكم البارتي الاولى باش تكون اكسبليكاسيون اون بريف تو سكي بيلان لي astuces هذوما علاش نعطيهم انت لازمك تشوف من الاخر في الكونتابيليتي كيما في الجيستيون كو سوا عامل باك ايكونومي باك ماث ولا باك سيونس le plus important c'est le fait de comprendre la logique alors تخدموا d'une façon logique c'est très important et c'est très bénéfique que تخدموا d'une façon mécanique que تمشيو تحضروا les examens je sais très bien que برشا باك ماث وباك سيونس علاش نركز ياسر على باك ماث وباك سيونس خاطر هذا الكل جديد عليهم ما يعرفوش ميم سي جماعه الباك ايكو يعرفوه عندهم عليه فكره مي ما قراوش عام الباك وحتى عام الوزيماني ما قراوش بالكدا علاش vu que ça le Covid ou vu que ça le déconfinement le programme ما قراوش كان donc l'essentiel c'est qu'il faut toujours se mettre dans la peau de l'entreprise احسب روحك الشركه هي دي نتاعك وانت اللي باش تحل شركه انت اللي باش تجيب كابيتال تشري دي زيمو تعمل ستوك تبيع للكليون معناتها ديما حط روحك دون لا سيتوياسيون باش تعرف روحك اش تعمل وش ما تعملش قول كان انا نحب نحل مشروع اش لازمني نعمل نجيب كابيتال نتسلف فلوس نشري مبانيه نشري دار نشري لوكال نكري نعمل جو معناتها ليسونسيال عندي immobilisation l'immobilisation هو سي تو سكي باتريمون ستابل دو لونتربريز حاجه ايموبل حاجه ما تتحركش نشريها مره ونقعد نخدم بها على برشا نصنع به ستوك لازم يتباع للكليون باش نفينونسي ستوك نتاعي لازم يجيب من عند الفورنيسور لازم يصبر عليا من بعد الكليون خلصني اكسيتيرا donc un conseil pour vous les étudiants que le bac économie sciences ou la maths ou l'informatique ou peu n'importe bac شنو لازم ديما il faut toujours se mettre dans la peau de l'entreprise احسب روحك الشركه نتاعك وتشوفوا كي تبدا تقرا في لينونسي وتحط تقول انا عملت هكا شريت عملت تلقى روحك تحط سيتياسيون فيك انت تولي تخمم دون فاسون لوجيك اخرج شويه من الكونتابيليتي وخمم كوم سي انت باش تعيشها بعد هذيك الجماعه الباك ايكونومي جيستيون ديما في لينونسي vous êtes responsable du département approvisionnement vous êtes de la شنو راه هذاك مش يكتبوا فيه باش هكا يكبروا بكم شويه non سي با سا يكتبوا pour se mettre dans la situation انا en tant que responsable en tant que chef d'entreprise ايش لازمني نعمل كيفاش لازمني نشري كيفاش لازمني نخلص اكسيتيرا هذوما الكل تستحقوهم دي ميثود اي دي استيس تستحقوهم باش تنجموا معناتها pour réussir bien l'examen تاعكم encore plus في البارتي الجايه اللي هي في tout ce qui est journal et facture déjà ديما في les vidéos تاعي استانستوا بيا il suffit j'aborde un sujet des conseils وفيه des bénéfices لكم انتوما راني مشيت فيه صحيح ونعطي ونمشي معاكم معناتها ندخل معاكم في الديتاي تاع الديتاي علاش خاطر لو بلوز امبورطون مش نعرف نحسب مش نعرف ننظم خاطر نحفظهم لا لو بلوز امبورطون تبدا فاهم وتريزوني دون فاسون لوجيك على خاطر لينونسي كان معناتها سي فوز افي روماركي في السيري دابليكاسيون تاعي ليكزارسيس 1 مش كيما ليكزارسيس 5 و 6 و 7 نمشي ونصعب على خاطر علاش الصعيب يجيب لك الساهل اما كي تخدم حاجه سهله avec tous mes respects les qualités دي avec tous mes respects les exercices اللي هما سامبل وباسيك pour s'entraîner انا فيدي حاطط 3 ولا 4 exercices سامبل على الاخر علاش لازم نقولوا تستانس بالريتم تاع الخدمه تستانس بالستيل دينونسي تستانس تعرف تقرا لينونسي تعرف تخرج الديتاي نتاعو اكسيتيرا دونك حاولوا ديما اخدموا حاجات ساهلين ومن بعد ركزوا على الصعيب ركزوا على لي كا بارتيكولير خاطر سي بلوز امبورطون دونك قلنا عندي اكتيف وباسيف لا تروازيام اي دانيير استوس اون كلاس لي زاكتيف نتاعنا سون لوردر دو ليكيديتي اش معناتها اون كلاس معناتها ما نجيش نكتب ايموبيليزاسيون قبل الليكيديتي ولا ما نجيش نكتب لي كليون قبل الستوك
Je m'en ordre de liquidité. L'ordre de liquidité, c'est tout simplement du moins liquide au plus liquide. Autrement dit, من أقل حاجة نجم معناتها من الحاجة اللي تولي لي فلوس لازمها برشا وقت حتكشي للحاجة اللي فيسع تولي فلوس اللي هي ديجا ليكيد كيما شنو هذاك على شوي نلقاو الكاس وهون نلقاو ايموبيليزاسيون انكوربوري. توا سامحني انت ايموبيليزاسيون انكوربوري تنجم تبيعها تنجم تولي لك فلوس لوجيسيال فسخته من الاورديناتور وين مشي سي تينا لازم 9 شهور باش يتباع كونستركسيون عام ستوب تاخذ 4 شهور باش يتباع هذاك عليه يجي فلوس كليون شهير ونص يخلص لي ليكيديتي الكاس نتاعي الكاس ديجا كاس البنك هايرين نهار تولي فلوس مثلا لي زيشيونس لازمهم بريود باش يخلصوا اكسيتيرا هكا كيفاش اون بلاس لي زاكتيف نتاعنا بيان سور لي زاكتيف اون تيرم دو كريونس لي باسيف اون تيرم دو ديت اون لي كلاس suivant l'ordre d'exigibilité. شنو هو l'ordre d'exigibilité؟ du moins exigible au plus exigible. شو معناتها اكزيجيبيليتي؟ معناتها وقتاش لازمني نخلص الاول بالاول الثاني بالثاني والثالث بالثالث. اول حاجه لازم تخلص في الكونت في الروج. اسال لي بارون تاعكم كي يخرج معناتها مش حتى اسالوهم تشوفوهم ديجا انتوما كي يخرج بالروج حتى ب 100,000 يبدا ستريسي وعلى حسابه علاش؟ على خاطر البنك تخرج في الروج فكتر لك لي زانتيري بالنهار. دونك كل ما انت تبتع البنك باش تخلص كل ما لي زانتيري يمشيو عليك. Les intérêts هو سي لو لويي دو مونطون امبرانتي. العباد اللي ما تعرفش انتيري اش معناتها انت كي تتسلف فلوس من عند عبد عطاك كميه لازم ترجع له 110 علاش؟ خاطر كوم سي كري لك فلوسه اون كونتر بارتي باش تعمل بها حاجه ومن بعد ترجعها. الانتيري سي اوسي سامبل كو سا كيما انت فوز اوكوبي اون ميزون تخلص الكريم نتاعها كيما عبد يسلفك فلوس. الكريم تاع الفلوس نسميوها انتيري ما فماش ما اسهل من ديفينيسيون هذا. دونك اون بلاس لون ديكزيبيليتي. الكابيتال سوسيال بيان سور باش تلقاه في التوب على خاطر كان يجيني لاسوسيي يقول لي نحب نخرج نقول له اوكي عامين ثلاثه لو طون اللي نتفاهم ونعمل حسابات ومن بعد نخرج على روحي. هذاك ابعد واحد. اوكي هذه ليكسبليكاسيون اي لانترودكسيون دو لا بارتي بيلون ما خدتش منها برشا وقت سي بريسك 20 مينوت ان كار دور. الشابيتر بيلون كله بازي على هذا الكل. بيان سور فما لي فورمول وفما الديتاي الكل انا مازلت ما قلتوش علاش على خاطر سونسي فوزافي تيليشارجي لو ريزومي اللي فيه الديتاي نتاع الديتاي نتاع كل شيء. نعطيكم حاجه اخرى لي ريزومي نتاعي اللي نهبطهم كو سوا كونتابيليتي انترميديير جيست فينانسيير كونتابيليتي دو جيستيون حتى لجماعه الباك والدوزيام والتروازيام هذه ليسي خاطر نقري النيفو الكل. لي ريزومي اللي نهبطهم سو سون دي زوتي ماهمش دي ريزومي تكور. دي زوتي اش معناتها انت كي تحط بحذاك الريزومي وتبدا تقرا تبدا تعمل في سيري راك اي كيستيون باش تعرض راك باش تلقاها في الريزومي. هذيك علاش جو زانفيت باش تيليشارجيو الريزومي فواغ ميم تتبعوا للعباد اللي معناتها ما تقدرش تقرا في الورق تتبعوا وتحضروا الديتاي بتاعكم الكل. اوكي شكون عنده كيستيون قبل ما نتعدى الكوليكسيون تاع السيري ليكزيرسيس نيميرو 7 سيتي حتى نعرف اللي هو يقصد كابيتال سوسيال ولا كابيتال propre. En fait, les capitaux propres, c'est une très bonne question, mais juste نبعد شويه باش نجموا نتصوروا تعملوا بوست فيديو وتحبوا تنقلوا tout en sachant que هذا الكل موجود في الريزومي نتاعي. باهي الكيستيون تاعك بلاصتها على الاخر. جو في ابوردي سيت كيستيون خاطرها ديما تجيني كو سوا تسالوني على الفيسبوك على الواتساب ولا على الانستغرام ولا ميم باغ ايميل كي تسالوني ديما تجيني الكيستيون هذه كي تري ريكورونت. باهي les capitaux propres. فيهم les capitaux propres. فيهم le capital social. فيهم les réserves. les réserves هما الفلوس اللي احنا كل عام نحيوهم الريزولتا ونحطوهم اكوتي يتسميو ريزيرف. كيما انت مخبي الفلوس على جنب كيما لونتربريز مخبي الفلوس على جنب. دي ريزيرف هذوما كي فون سيرفير بور لانفستيسمون. باهي جوست رمارك اخرى للعباد اللي كونيكتي بالتليفونات راهو نورمالمون ديجا معناتها الصوت فما معناتها نوع تاع تليفونات الصوت ما يجيكش عزوز. دونك دو بريفيرونس لا بروشين سيونس اللي ان شاء الله باش تكون dans 2 semaines ولا dans 3 semaines, normalement dans 2 semaines, et je vais aborder la partie journal, facture d'avoir. Bien sûr, je m'arrête les vidéos, je sais que ma partie des vidéos, je m'arrête tout le j'étais en train de préparer les sessions de révision et
En plus زاده قعدت نستنى حتى اللي نوصل ل 2000 ابوني باش هيك هكا تجي حكايه تتابع بعضها ماشي راه خاطر ما خبرش دي فيديو بالكل الجمعه اللي فاتت وماشي راه اخرى بور سيليبري لي 2000 ابوني espérons bien que نوصلوا حتى 10000 ولا 100000 ابوني espérons bien. نرجعوا لهنا les capitaux propres ou ma capital social ou réserve est le résultat de l'exercice. Résultat de l'exercice. Mais juste pour information, là on a d'autres éléments sur le parti capitaux propres. Ce qui m'intéresse le plus pour le moment, on m'a juste dit le résultat reporté. Résultat reporté. Mais donc, capital social, il fait partie des capitaux propres. Le résultat de l'exercice, il fait partie des capitaux propres. Donc, plus, égal. Et donc, le code, il fait les capitaux propres. Une autre remarque, les chenilles, qui a dit capital social. Je connais la différence entre le capital social et le compte de l'exploitant. Capital social et le compte de l'exploitant. De l'exploitant. C'est quoi la différence entre le compte de l'exploitant et le capital social? Je connais la différence entre les deux. Je connais la différence entre capital social et le compte de l'exploitant. Comment on peut distinguer entre capital social et compte de l'exploitant? Moi, je vous dis pour cette discussion. Il doit avoir le compte de l'exploitant, le capital social mortiche. Donc, le capital social de l'entreprise collective et le compte de l'exploitant entreprise individuelle. Ok, ça fait. Donc, le compte de l'exploitant qui est dans l'entreprise, il y a عبد بركه هو اللي يحكم في l'entreprise. نسميوها société individuelle. Individuelle. Ou qui est dans l'entreprise, il y a plusieurs associés. Société collective, ou elle a une société anonyme. Il y a plusieurs associés. Et c'est supérieur à un associé. Ça plusieurs associés, deux ou elle a accès. Il y a une société. Bon, société anonyme, c'est minimum 5 personnes. Mais pour la société collective, compte de l'exploitant qui est ou qui est des associés, il y a un capital social. OK? Je connais une question en train de correction. Donc, l'exercice 7 terme. Normalement, vous avez déjà téléchargé la série d'applications. Déjà, j'essaie toujours de confirmer les emails de l'école. Qui t'arrivent les demandes d'accès, j'essaie de confirmer le plus tôt possible. Mais malheureusement, on a un presse clé, il y a une binette rad sous manza au cartage. Donc, de telle façon, on a le choix de mail ou pas. Mais l'exercice 7, c'est un cas d'examen. C'est un cas particulier des éléments du bilan. Et les éléments du bilan, il faut distinguer entre actifs et passifs. En plus, il y a la situation nette comptable qui est un peu difficile. Avec le fonds commercial, ou avec les notes. L'exercice 7, c'est un cas complet. L'exercice 7, c'est les différents éléments du bilan. Ou les SNC. Ou le fonds commercial. L'exercice 7. Et oui, ce sont des cas d'examen. Déjà, Inch'Allah, les séances de révision, je vais corriger un examen dans toute faculté. Donc, je vous invite, un examen, principalement, les étudiants à l'intérieur, l'IHEC, l'ISG, l'ISKE, les examens en ligne. De telle façon, les examens, je vais les corriger. Je me sens les examens à l'fac, si vous avez des examens à corriger, nous avons toute une séance, nous faire les examens. OK? Déjà, qui m'a amené à la télévision, on fait le période de révision principale,
كيف زاد السنين باش نعمل 2 séances كاين 3 séances de révision en ligne باش نصلح فيهم des cas d'examen. Ou bien sûr, si vous avez des questions, vous pouvez à tout moment. Le planning, Inch'Allah, de la révision, il y a le début décembre, je vais faire d'avance. Moi, je suis c'était une surprise. À partir du début décembre, il y a comme le planning, les séances de révision, même le 15 décembre, le 30 décembre. De telle façon, تابعوا les vidéos, تحضروا في les lives وتصحوا أي حاجة تسألوني à tout moment. OK؟ نبداو في l'exercice نتاعنا كيما قلت لكم لينونسي تلقاوها على الباج فيسبوك كي باش تهبطوا الفيديو هذه او بلوتار اليوم في الليل والا غدوه باش تلقاو اليان بي دي اف نتاع الريزومي واليان بي دي اف نتاع الكوريكسيون وباش تلقاو لي فيديو في الديسكريبسيون تاع الفيديو باش تلقاو لي فيديو اللي فسرت فيهم قبل البارتي بيلون. اوكي دونك l'exercice نتاعنا عطانا قال لك لو 2 1 2021 3 associés Aziza Safouane et Amine créent une société appelée 3M3. Aziza porte son ancienne entreprise dont les éléments du bilan arrêtés au 31/12/2020. Alors, l'étape dans n'importe quel exercice et dans n'importe quelle matière, et principalement en matière de comptabilité financière. Mais David, تقرا l'énoncé de A jusqu'à Z. مدراتي حتى information في l'énoncé. تقراه بالديتاي نتاعو. اوكي؟ نمشيو للزيليمون. سي حاجه اخرى. عندنا دو ستيل ديكزامان. الستيل الاولاني اللي هو يعطيك هكا دي زيليمون فارقين وانت تخدم معاهم وانت لازمك تنظم اكتيف وباسيف. الستيل الثاني يعطيك لي زاكتيف ولي باسيف نتاع السوسيتي نتاعها القديمه حاضرين. انا اللي كاساني ما نركزش معاهم برشا، بلوتو نركز على لي كا كيما هكا وباش نبعث لكم معناتها للجماعه اللي عملوا انسكريبسيون باش نبعث لكم دي سيري ديكزرسيس اللي تنجموا تخدموهم وحدكم وتبعثوا لي وين نصلح لكم. لي سيري ديكزرسيس هذوما باش يكونوا فيهم دوتر ستيل ديكزامان ابارتير من البالونس اكزامان ناتور كله كتيبه اكسيتيرا. ماذا بيكم معناتها تشوفوا لو ماكسيموم ديكزرسيس et le maximum de cas على خاطر راهي كونتابيليتي كيما يعرفوا جماعه الباك ايكونومي جيستيون راهي الخدمه تجي معناتها قد ما تخدم دي زيكزرسيس قد ما انت تكون متمكن اكثر ومسكرها الماتير لو ماكسيموم. Ok? Et le plus important pour la énième fois, c'est la lecture de l'énoncé. عطانا des éléments débiteurs divers, clients, etc. انا تو باش نمشي معاكم بالليمون وكل مره باش نقول لكم اكتيف والا باسيف. ديبيتور ديفير سي ان اكتيف. كيفاش عرفت اللي هو اكتيف؟ باش نعطيكم في لاستوس. لاستوس اللي باش تخدموا بها في البارتي جورنال. شنو هي لاستوس؟ شحالوا لي كونتونتي actif, débit, crédit, passif. Les comptes comptés, c'est le schéma et c'est le suivi des mouvements du compte. On a le compte compté, on a le journal, on a le grand livre, on a le balance ou on a le bilan. Déjà, je crois que oui, bien sûr, mais allez, je n'ai pas d'enregistrement. Je ne vais pas faire des vidéos en ligne. Qui met les vidéos que tu as ramenées? C'est un peu tard. Normalement, séance كانت تنجم تكون خير كانت عملت entre 19h et 21h mais malheureusement نهار كامل نقري de 8h presque de 8h à 8h de 8h à 20h disons donc ومعناتها هذاك علاش دي سيونس اون لين يكونوا مخر شويه دونك لونجسترومون باش يهبط وكيف كيف الكوليكسيون كل شيء باش يهبط اللين نتاعو جوست انتوما معناتها vous demandez l'autorisation باش تدخل تاخذ معناتها باش تدخل تاخذ الكوليكسيون والريزومي والسيري نتاعك اوكي. Les actifs débit crédit. Débit crédit هما les mouvements des comptes. عندك mouvement débit, mouvement crédit. Les actifs وين موجودين في البيلان؟ موجودين على اليسار. Donc les actifs ديما يتقيدوا من في الديبي ولي باسيف ديما يتقيدوا في الكريدي خاطرهم موجودين على اليمين. اوكي؟ Donc actif il est toujours débiteur et le passif il est toujours créditeur. Sauf des exceptions bien sûr. Moi les comptes d'actifs الكل ينجموا يكونوا ديبيتور كهرباء. فما كيف كونت اكتيف ينجم يكون ديبيتور وكريديتور. هذه البارتي ان شاء الله نفسرها في الفيديو اللي باش تهبط ان شاء الله لو ماردي الجاي بيان سور اللي هي باش نحكي فيها اللي ديجا حكيت فيها البارتي هذه على لي كونتونتي والجورنال. ان شاء الله الجمعه الجايه نبدا نشرح الفيديو بلوتو على لي فاكتور اوردينير ولي فاكتور دافوار. ديجا هبط عملوا الفيديو مي جوست كتبت على ورقه سي با لا ميم شوز استيتيكمون بارلون يتفسر على تابلو خير من اللي يتفسر بورقه وستيل. Donc les actifs, ils sont toujours débiteurs et les passifs, ils sont toujours créditeurs. Vous dites comme dire, on a un rappel. Et les créances ou les dettes.
نكملوا نقرا. دونك ديبيتور ديفير لوجيكمون شنو باش يكون ديبيتور ديفير؟ باش يكون ان كونت اكتيف. كليون افي ريسيفوار كليون في الاكتيف نسيلو فلوس للكليون كريونس اكتيف. ريتو بالليزاستوس هذوما فماش اكزيست بينهم تنجم تغلط فيه. وين تنجم تغلط؟ شويه في لي كالكول. اتا نشوفوا لي كالكول شنو هما لي فورمول اللي ميثود ابليكي. تو ساشون كو فسرت لي فورمول الكل نعاود لكم مره اخرى في دو فيديو كان مش في 3 فيديو عملناو الهبط زوز مش عملناو لي زون في لاني يونيفرسيتير نتاع عملناو 2020 2019 2020 هبط 2020 2021 سامحوني هبط دو فيديو بيلون وفي لاني تاع السنه عملت اللايف هذا وهبط ديجا فيديو فصار فيها بارتي بيلون. Créditeur et débiteur. Créditeur et débiteur. Il y a un compte de débit. Par exemple, Unifi 5000. Pour équilibrer et pour assurer le principe de la partie double des unités de Bruni, solde débiteur de 3000. Je vois solde débiteur de 3000. معناتها الديبي أكبر من الكريدي ب 3000. معناتها فضلت في الكونت هذا 3000. Donc, débiteur divers, c'est un actif. اللي هو لي ديبي نتاعو اكبر من الكريدي نتاعو في الكونت هذاك دونك تحط في الاكتيف والعكس بالعكس. نورمالمون فسرت لك الفرق ما بيناتهم. باهي كليون يفعل ريسيفوار كليون يتحط في لي زاكتيف ماتيريال اندستريال اكتيف ايموبيليزاسيون ديبو اي كوسيونمون فيرسي. اش معناتها ديبو اي كوسيونمون فيرسي؟ لي ديبو اي كوسيونمون هما شنو هما؟ لي ديبو اي كوسيونمون هو الضمان. انت كي تكري دار تمشي تعطي ضمان. فيرسي معناتها صبيناه الضماد صح ولا باهي؟ انت كي تصب الضماد لوجيكمون الفلوس نتاعك وقت اللي تخرج من الدار اش لازم يعمل اللي قال لك الدار؟ يرجع لك فلوسك. باهي باش يرجع لك فلوس اش معناتها؟ انا مسبق له فلوس معناتها كريونس. اش معناتها ديبو اي كوسيونمون فيرسي؟ سو سون دي اكتيف. اي ديبو اي كوسيونمون ريسو هما شنو هما؟ سو سون دي باسيف. علاش؟ خاطر يجي كريم من عندي خديت من عنده الثمن وقت اللي يجي باش يخرج لازم يرجعهم له دونك يتحسبوا سو سون دي باسيف. صحيح ديبو اي كوسيونمون فيرسي سو سون دي ايموبيليزاسيون فينانسيير. علاش فينانسيير؟ علاش دي ايموبيليزاسيون؟ خاطرهم ا لون تيرم على خاطر ما نعرفش عليه كيف وقتاش باش يخرج. قبيله قلت لكم لون تيرم و كور تيرم. لون تيرم سي تو سكي بلوس دو 12 mois plus court terme, c'est 12 mois أقل من 12 شهر. هذا plus de 12 mois وهذا moins de 12 mois. معناتها أقل من 12 شهر يتحسب court terme، أكثر من 12 شهر يتحسب long terme. نكملوا. قال لك client dette pour emballage et matériel consigné. أنا ديما جنسيت باش تقراو لينونسي، زعما علاش؟ باش ما تغلطوش سو جون ديرور. برشا عباد يقرا لك الكليون بالنسبه لي هو اكتيف سي ليه راهو سو جون ديكزارسيس راهو ميز على الاخر على الريفليكسيون وعلى لا لوجيك. دونك كليون ديت بور امبالاج ماتيريال كونسينيي راهو هذاك راهو سو سون دي باسيف. خاطر ديت كليون اوكي مي عندي دي ديت انفير لو كليون. كوم دو ليكسبلوتون كابيتو بروبر ريزولتا دو ليكزارسيس ديفيسيتير كابيتو بروبر زاد. Avance et acompte sur commande d'immobilisation corporelle. Les avances et les acomptes sur l'immobilier. Et là, qui n'a pas avance le fournisseur. تبعوا اللوجيك شنو؟ كي نعطي افونس الفورنيسور باش يشري من عنده حاجه. كي نبطل اش لازم يعمل الفورنيسور؟ يرجع لي فلوسي. دونك هو انا عطيته فلوس ا مومون نجم يرجعها لي. شكون يسال الاخر؟ انا يسالو فلوس. دونك سي اون كريونس اكتيف. اوكي؟ ديما حط روحك في سيتواسيون وشوف روحك انت كان جيت في السيتواسيون هذه شنو هو لازمك تعمل. ستوك دو مارشانديز ستوك في لي زاكتيف ديبو اي كوسيونمون ريسو. هاي جيت توا المشيره الاخرى سي ان باسيف. فري بريليمينير هما لي زوتر اكتيف نون كورون ديجا حكيت عليهم بالكدا في الفيديو تاعي. فري بريليمينير هما لي زاكتيف فيكتيف. بري كورون لي او سيكل ديكسبلواتاسيون. باش نعطيكم لا 5e ولا لا 6e استوس. ما عادش نحسب في لي استوس اسيد وليت. اش معناتها ان بري؟ ان بري كي احنا نسلفوا فلوس وان امبران كي نتسلفوا فلوس. دونك وقت اللي يبدا عندنا امبران، امبران يتحط في لي باسيف وبري يتحط في لي زاكتيف.
بري هو كي انا نسلف فلوس للعباد بيرسونيل عباد يخدموا عندي دي اسوسيي وان بران كي انا نتسلف فلوس من عند عباد هو قال لي سيكل ديكسبلواتاسيون نرجعوا للون تيرم اللي هو بلوس دو 12 موا والكور تيرم اللي هو موان دو 12 موا وقت اللي نحكيو على لون تيرم ولا نحكيو على السيكل دانفستيسمون وقت اللي نحكيو على الكور تيرم ولا نحكيو على السيكل ديكسبلواتاسيون شو معناتها لو سيكل دانفستيسمون؟ اللي هو السيكل نتاع باش تعمل انت استثمار في حاجه، باش تشري دي زيبو، باش تتسلف فلوس في البنك، هذاك الكل سي دو لون تيرم، خاطر تابع لو سيكل دانفستيسمون دو لونتربريز، لونتربريز elle va investir son argent. Et le cycle d'exploitation هو سي لاكتيفيتي ديكسبلواتاسيون دو لونتربريز. هي شريت، باعت، صنعت، عملت، دخلت خدامه، خرجت خدامه، اكسيتيرا. Ok? Donc, cycle d'exploitation, il est toujours en court terme. Cycle d'investissement, il est toujours à long terme. نزيد نمشي معاكم مع أبعد في les astuces. هذا يتقيد لون كورون وهذا يتحط كورون. حاجة كورون معناتها تتعاود ديما ليشيل نتاع الرونوفيلمون نتاعها صغير. دونك اوتوماتيكمون حاجة كورون راهي كور تيرم أقل من 12 شهر. ولا تبع سيكل ديكسبلواتاسيون. انا جيساي ديما لوسكو جونسيني نعطي لي مو كلي الكل. هذه معناتها سواء باش تلقى هذه والا هذه والا هذه والا هذه. مشكلة الناس الكل في الكونتابيليتي سي كي ميتريز با لو لونغاج، كي ميتريز با لو فوكابولير. علاش؟ على خاطر مستانس افيك دي زيكزيرسيس باسيك. يتبدل له كلمة من الكلمات كيما تو اكسبلواتاسيون. برشا تمشي يحطوا لي بري في الباسيف في الاكتيف نون كورون. علاش؟ على خاطر ما يعرفش ان الاكسبلواتاسيون هذيك راهي ريفيرونس نتاعها راهي سي دو كور تيرم. ديما جيساي باش نعطي لو ماكسيموم داستوس اي لو ماكسيموم دو مو كلي على خاطر لو بلوز امبورطون كيما قلت لكم هو لي مو كلي. شوف في الكونتابيليتي ولا في الجيستيون اللي سمعت الباب راك كان ضعيف في الفرنسي حاول تقوي روحك شويه بالفرنسي باش بالخدمه وبالبراتيك وين ما تلقى هكا كلمه بيزار شويه وعندك معناتها عندها ريفيرونس نفسها ديما حاول اعملهم كيما هكا. هذه الميثود اللي نقري بها وهذه احسن ميثود بور بيان ميتريزي لي زيكزامان خاطر لي زيكزامان راهم ils sont à la portée de tout le monde. وين المشكله ولي بروبليم يصيروا لي زيتيديون ما يعرفوش يقراو لي لانسي وما يعرفوش يبدلوا الكلام. كي يبدلوا كلمه يدخل بعض. اوكي كي يقول لي انفستيسمون راهي لون تيرم كي يقول لي كور تيرم راهي اكسبلواتاسيون. جو بونس كو اكثر من هكا لي استوس ما تصيرش باش تلقى. Ben, titre immobilisé, immobilisation financière. Crédit fournisseur d'immobilisation. Il fait les passifs. Fournisseur d'immobilisation est fait à payer. Passif, les ennemis khalas. Fournisseur et créance pour emballage et matériel à rendre. Et tout au compte client. Et pourtant, on a une créance. Donc, dans ce cas, les clients ont le passif ou fournisseur créance les actifs. Allez, dès qu'il me dit que les actifs pour ma créance, ou les passifs pour ma dette, c'est impossible de faire ni bilan équilibré, ni de capital social. C'est maintenant je n'ai pas شيء qui met de la logique comme ça, actif créance, passif dette. C'est aussi simple que ça. ماهيش حاجة معقدة، ماهيش حاجة صعيبة، ماهيش حاجة تتطلب ياسر معناتها حفاظة ولا حاجة. لا لا، ce sont des raisonnements logiques على الآخر. الكونتابيليتي كيما قلت لكم أول séance راهي لوجيك على الآخر. il suffit on a classé les éléments تاعنا mais شو نقراو les questions ديما وين ما يجيكم exercice de ce genre كيما هكا يعطيك des éléments ويعطيك les montants تاعهم ما يعطيولكش actif ولا passif انت لازمك تمشي تنظم. اوكي نمشيو les questions تاعنا اش قالك en contrepartie de son juste petite rectification créditeurs divers في السيري في الفيرسيون القديمه تلقاوها 100,000 دينار اور كولي ماهيش 100,000 دينار راهي 10,000 دينار ماهيش 100,000 دينار. نمشيو نقرا قالك page 7 en contrepartie de son apport Aziz a reçu des parts sociales pour une valeur de 100,000 dinars. Valeur dans les apports de 100,000 dinars. Safouane apporte outillage industriel pour 10,000 dinars
équipement de bureau pour 20 000 dinars, des espèces pour 14 000 dinars, emprunt courant lié au cycle d'exploitation. Les emprunt actif ou passif. Bien sûr, emprunt, mais je suis des passifs. Créditeur divers. Quel débiteur divers, j'ai fait l'actif. Créditeur divers, oui, j'ai fait le passif. Alors, quand on a les passifs, ils travaillent au crédit, ou les actifs, ils travaillent au débit. Créditeur divers, c'est un actif. Débiteur divers, c'est un passif. OK? Ben, donc, les réacteurs, il a pas le la première étape, la deuxième étape, on établit l'analyse de l'énoncé. L'analyse. C'est quoi l'analyse? L'analyse, c'est le fait de lire l'énoncé ou de les informations. Émile apporte des espèces déposées en banque représentant 30% du capital social de la société. Question numéro 1. Déterminer la situation nette comptable de Aziza au 31/12/2020 selon les deux méthodes différentes. Et moi, je peux les deux méthodes de la situation nette comptable. Déjà, on va parler plus d'une série. On passe ça, on va juste là, je crois, c'est ça. Juste là, on va l'énoncé. On va l'article. بعد نقول لك معناتها كان تحب تكتب الكيستيون تاعك في الديسكسيون لو طون يانا كمان تبي تلونسي. Analyser et déterminer l'apport de chaque associé ainsi que le capital social de la société 3M3. Établir le bilan au 31/12, sachant que. علاش نقرا les questions تاعي على خاطر sachant que هذيك elle est très importante. تقلب لي برشا حاجات في l'énoncé. راهو برشا عباد يبداو في ليكزيرسيس بيلان يمشيو يتراسيو البيلان اول حاجه راهي اكبر غلطه تعملها كي تمشي تتراسي البيلان وانت مازلت ما قريتش لينونسي مش خاطر اكس بيلان ما لازم تراسي بيلان ليه عندي دي زيكزيرسيس في سيري دابليكاسيون تاعي اللي باش تخدم اكس بيلان دي كاد اكزامان وانت ميم با باش تراسي البيلان ما تسحقوش البيلان حاجتك باللوجيك نتاع لي بيلان اوكي باه Les honoraires de l'avocat et les frais de publicité légale sont élevés à 9 200 dinars payés par chèque bancaire par la société. Les honoraires d'avocat, tout ce qui est publicité, pour les frais de les frais préliminaires. Question 4. Présenter les notes relatives aux immobilisations corporelles et aux autres passifs courants. Question 5. Déterminer la situation nette comptable de la société 3M3 à la date de sa création. OK? Et la première étape. نظمت الروبريك نتاعي في البيلان قريت لي لونسي حضرت روحي مورالمون شنو ما عندي شنو ما عنديش توا مازال لا دوزيام ليكتور شكون باش يسال عن الكيستيون مانيش باش نقرا البالانس مسيو شنو الفرق بين الاس ان سي والابور مش نفسه ماهوش نفسه كونسيرنون البالانس جوست اون بتيت بارونتيز البالانس باش تقراها الاكثريه مش اكثريه الكونتا 2 اللي تحب تمشي تعمل طلع على الفيديو نتاع الكونتا 2 الكونتا 2 كلها بازيه على البالانس بالانس افون انفونتير وبري انفونتير مي انا ان شاء الله دون 2 سيمين قبل ما نبداو في الباركور نتاع لي سيونس اون لين دو ريفيزيون قبل باش نهبط فيديو باش نحكي فيها على باش نعملوا ان لايف اللي باش نصلح فيه سيري دابليكاسيون نيميرو 2 et 3 اللي هي ان شاء الله qui sera partagée demain matin الجماعه نتاع الكونتابيليتي فينانسيير نيميرو 1 باش نبارطاجي سيري فيها لي كونتونتي فيها البالانس فيها لي كونتونتي سيباري ماريي اكسيتيرا البالانس باش نحكيو عليها مانيش ندخلوا في الديتاي نتاعها ديجا هبط فيديو فسرت فيها البالانس فسرت فيها الكونتونتي فسرت فيها البلوني فسرت فيها الجورنال تلقاو في الديسكريبسيون الفيديو والاكسبليكاسيون تاع كل شيء البالانس السيمستر الاولى راك ماكش تركز عليها ياسر بلوتو باش تركز لي على البيلون les factures achat vente facture d'avoir facture ordinaire ok les parts sociales يقصد بها apport صحيح les parts sociales يقصد بها les apports éligibles en pourcentage comme une question أخرى donc البالانس جاوبتك عليها الكيستيون الأخرى شنو الفرق بين les SNC و les apports قبل ما نعاود نقرا l'énoncé pour la deuxième lecture déjà احنا أول question أنا قال calculer la situation nette comptable donc en même temps, je vais jouer à la question, on fait ça. C'est après de jouer à la question. Je vais vous donner des astuces. Avec plaisir. Je vais vous donner des astuces. Vous aurez minimum 90 80% de notre partie bilan. Mais dès que vous dites après le bilan, il faut toujours établir l'analyse. Comme أول مرة نقرأ l'énoncé, on va نكمل نقرأ les questions.
ومن بعد نعاود نرجع نقرا باش نحضر الاناليز نتاعي. لا كيسيون كي سو بوز اش بيك تضيع في اوتون وقت جوست تقرا في لينونسي؟ باش نعطيكم ان بتيت اكزومبل. انا في وقت لي زيكزامان تاعي نعطيكم اكزومبل ليكزامان باك باز جماعه باك ايكونومي جيستيون باش تفهموني. انا جي باسي لو باك دو 2017 ليكزامان خدمته في ساعه افيك لو تيمونياج نتاع اي عبد تعرف تقرا معايا عند الباك ولا تعرف ولا ما تعرفوش تنجم تسال وتقول لك انا ليكزامان الباك نتاعي نتاع 2017 اللي هو لو فامو باك 2017 خدمته في ساعه. كيفاش نجم ناخذه في ساعه؟ الاكزامان تاع 3 سوايع ونص خدمته في ساعه وي جي يو 18 ديزون لا دوزيام ميور نوت وقتها في الجمهوريه. كيفاش نقرا لينونسي ونحضر الاناليز نتاعو ومن بعد نعمل كوبي كولي كوبي كولي كوبي كولي. لا نستعمل كالكولاتريس لا نستعمل حتى شيء. الكالكولاتريس نستعملها مرتين ثلاثه في كل اكزرسيس. علاش؟ على خاطرني كي نحضر الاناليز نتاعي الكل دافونس من بعد ما نبقاش نعاود نقرا في لينونسي باش نجيب انفورماسيون درامين ولا نعملها. لا، نقرا لينونسي مرتين. لينونسي جو لو ترادوي في ورقه الاكزامان تاعي، نعمل له تراديكسيون معناتها نلقى لي زانفورماسيون اللي حاجتي بهم كيما باش نعمل توا. نلقى لينونسي وبعد وقت الاكزامان نعملها هكا نسكرها ونقلبها على وجهي. فقط غادي نولي مركز كان على ورقه لينونسي نتاعي ورقه الاكزامان نتاعي. علاش نعمل في هذا الكل؟ بسيكولوجيكمون نحكيو شويه على البسيكولوجي بارونتيز صغيره على الاخر. وقت اللي يبداو قدامك بوكو دو بارامتر تدخل بعضك. نعطيك اكزومبل سامبل على الاخر. العباد اللي تسوق وعندها بيرمي تسوق في الكهرباء في يدك التليفون وتقرا في سيري تنجم تسوق. اول حاجه شنو بدك نلطف عليك باش تدخل فيه. علاش؟ خاطرك مركزه مع حاجه اثنين ثلاثه مركزه على حاجات فرد وقت. اي بقى حتى في القرايه سي باغي ماذا بيك تركز على حاجه واحده افان دافوار اون نوت بارفيت. كيما قلت لكم راه تنجموا تجيبوا 90 à 80% جوست تتبعوا لي ميثود هذوما. نقرا لي لونسي المره الاولى نقراه ونفهمه جو مي مي دون لا سيتوياسيون نحضر روحي لي زانكونيو كان عندي ديما باش نلقى لي زانكونيو اللي كان ومن بعد عاد نقرا المره الثانيه. المره الثانيه هذوما ديجا حاضرين. اش نكتب انا هوني؟ 3 اسوسيي اللي هما عزيزه صفوان et Élie. Je vais vous montrer des astuces et des étapes اللي حتى prof آخر ما نتصور بشرط فيهم اللي هو l'établissement de l'analyse de l'énoncé. Bien sûr avec tous mes respects les profs الكل. كل واحد وشنو الميثود نتاعو. انا الميثود هذه نخدم بها تربحني في برشا وقت وميم طون تجيب لي نوت معناتها ديما جينيرالمون كنت في الجيستيون حتى في الفاك كنت ديما لي نوت اونتر في الجيستيون برينسيبالمون ديما 20 باز معناتها في الكونتابيليتي اونتر 18 17 19 في الزون هذيك. بيان سور الكونتابيليتي دو جيستيون بوسكو نفسك الكومبلي نتاع الباك هذيك جبت فيها 20 موين. علاش؟ على خاطرها سهله على الاخر خاطري نخدم بالليزيتاب هذوما. اوكي دونك نبدا. عزيزه قال لك انا ريسو دي بار سوسيال دون فالور دو 100,000 دينار. دونك نكتب قدام عزيزه دوبل فلاش بار 100,000 دينار. البار نتاعها هو بيدو ابور. كي نقولوا ابور معناتها تخش علينا قلنا بار سوسيال. صفوان جيب اوتياج اندستريال جيبو ب 10,000 دينار. 10,000 دينار شنو نجي نعمل فوق؟ نجي فوق 10,000 دينار نكتب ماتيريال اندستريال. من بعد équipement de bureau 20,000 نكتب فوقهم équipement bureau. ومن بعد جيب دي اسبيس قداش؟ 14,000 نكتب تحتهم كاس. بعد جيب emprunt lié au cycle d'exploitation 4,000 moins 4,000. باهي زعما علاش عملت بلوس ou moins؟ La formule des apports. Apport égale à quoi? Apport égale les éléments d'actifs moins les passifs. Autrement dit, le patrimoine éligible, patrimoine moins les dettes. Apport. Ben, اللي تو الفورمول هذه ما نخدموا بها كان كي يبدا لاسوسي ما عندوش انتربريز قديمه. هذه لاستوس الاولى. لاستوس الثانيه ميم سي عنده انتربريز قديمه لازم ديما اون ايفاليو لاكتيف موان باسيف. شنو هي الفورمول هذه؟ il faut toujours évaluer
شنو جاب لي حاجات باش نستعملهم كونتر شنو جاب لي كريديات معاه. دونك هذا سي ان باسيف كورون. علاش؟ على خاطر هي او سيكل اكسبلواتاسيون. اذا كانت سيكل اكسبلواتاسيون وصل حتى باش نعرف اسكو سي كورون ولا نون كورون باش نجم نكلاسيفي البيلون بالكدا. دونك يبدا اسوسي قديم كيما صافوي ما قالكش راه عنده بيلون قديم، ما قال لك حتى شيء. اون ايفاليو لابور نتاعو ابور ايغال لي زاكتيف اللي جابهم موان لي باسيف ايغال. حتى لتو ما مسيتش الكالكولاتريس بالكل، ما نمسوا الكالكولاتريس كان وقت اللي فريمون اون ا besoin. Émis apporte des espèces déposées en banque. Émis شنو جاب des espèces باش عباد يقراو des espèces. ريتها كلمة بانك ينجزها تنقيس يمشي يقول لك 30%. قال لك des espèces اللي هما على باس كاس مي راهم ديبوزي اون بانك. معناتها المونطون باش يتحط في الكونت بانك ماهوش باش يتحط في الكونت كاس. ردوا بالكم تروحوا في لي بياج هذوما. هذاك علاش جو فوز انفيت باش تقراو ريلونسي دو ا ا زد. اوكي؟ دونك عنده 30% du capital social. توا انا نزلت كملت دينونسي. واش نعمل؟ دينونسي كله مكتوب قدامي. شوف عايز نجي نكتب هكا voir les éléments du bilan. علاش؟ خاطر لي زيليمون دو بيلون تاع عزيزه قاعدوا مقيدين في ورقه دينونسي. اتم بعد وقت اللي يوصلوا ليتاب تاع ترانسبور الاس ان سي تاعها وقتها نقلوه. بيان سور نقلوهم دو سيت مانيير لا. حسب رايكم علاش انا نجي نكتب ماتيريال اندستريال ايكيبمون دو بيرو كاس باسيف كورون بون باش من بعد يجي نتراسي في البيلون تاعي ما نعاودش نقرا لينونسي ولا وجد الديميل نتاع شنو وهذه نتاع شنو وهذه نتاع شنو. اوكي؟ هذوما الكل يقعدوا على ورقه الاكزامان تاعي. هذا عنده 30% اش معناتها؟ هذا مزوز قداش عنده؟ 70%. كان طلعت قداش هذا مزوز عنده؟ نجم نطلع الكابيتال سوسيال ولا؟ وي نخدموا الكابيتال سوسيال افيك لي بروبورسيون. هذا عنده 70%. نعرف لابور نتاعو هذا البار نتاعها 900 وهذا البار نتاعو باش نحسبوها من بعد مش توا بيان سور باش نحسبوها باش نلقاوها ان مونطون. لو مونطون اللي نلقاوه نتاعهم الزوز نضربوه في المية ونقسموه على 70 خاطر لو كابيتال سوسيال ريبريزونت 100%. باهي توا هذا الاناليز رد بالك كي تجي تحسب ما تحسبش تبع لونشينمون دي كيستيون. باهي فما دو ستيل اكزامان. فما اكزامان يجي كيما هكا يقول لك احسب لي اعمل لي درا شنو. انا في لي سيري دابليكاسيون اللي نعطيهم ليزيتيديون اللي يقراو عندي ديما نعطيهم سو جور دو سيري دابليكاسيون. علاش؟ نحبوا يستانس ديما وين ما يلقى هكا يحسب هكا. سيتواسيون كونتابل كان عنده اونتربريز قديمه ابور كان ما عندوش اونتربريز قديمه اكسيتيرا. دونك افورس كو لي كيستيون باش يقعدوا يتعاودوا نجي من بعد في لي سيري دو ريفيزيون واش نعطي établir le bilan. اتصرف اعمل كل شيء وحدك. يكون هو ديجا خادم 8 اكزرسيس ومضيع مينيموم 10 سوايع باش ينجم يفهم لا لوجيك اي لو كونسيبت نتاع هذا الكل. اوكي؟ انا ديما جو مي سور لا كومبريونسيون اي لو ريفلكس خاطر اهم حاجه خاطر الكومبريونسيون والريفلكس يربطوا في برشا وقت. اوكي؟ باهي اول كيستيون قال déterminer les situations comptables de Aziz selon deux formules différentes. هذايا وقت اللي يبدا اسوسي ما عنده حتى شيء قديم. وكي يبدا اسوسي عنده اونتربريز قديمه نوليو نحسبوا له لي سي SNC pour les étudiants اللي هما باك ماتيماتيك وباك سيونس سيتواسيون نت كونتابل. اقراو ريزومي تلقاو مكتوبه الابريفياسيون تاعها ايكال كوا ايكال توتال اكتيف ريال موان توتال باسيف. ردوا بالكم تمشيو تعملوا توتال كابيتال بروبر اي باسيف. ليه تعمل توتال باسيف هكا هاو؟ سامحني انا هوني نقص لي باسيف وهوني نجي نقص لي كابيتال بروبر اي باسيف. نو سي با لوجيك. افيك توتال اكتيف ريال ايكال توتال اكتيف اللي هو لي زاكتيف الكل الكورون والنون كورون موان لي زاكتيف فيكتيف. شكون ينجم يقول لي شنو هو لي زاكتيف فيكتيف؟ شكون ينجم يسميه لي زاكتيف فيكتيف؟ اكتبوا لي في الديسكسيون اش معناتها لي زاكتيف فيكتيف. بريليمينير يزيدوني عندكم دي اكزامبل اخرين.
frais préliminaires et charges à répartir. Mais l'exemple est frais d'émission, ça fait. Les actifs fictifs, juste rappel, Israël, rappel. Les actifs fictifs. Nous savons les autres actifs non courants. Les autres actifs non courants. Ce sont des éléments de l'entreprise. Les éléments, mais qui ne génèrent pas des avantages économiques futurs. Je c'est le langage de comptabilité intermédiaire ou de deuxième année de comptabilité. Ce sont des dépenses, en contrepartie, انا خلصتهم لافوكا انا كنت مش نعمل افوكا ب 50000 مش تعمل افوكا ب 10 ملايين دونك نحطوه اكتيف فيكتيف 50 ولا 10 ملايين يتحطوا لي اكتيف فيكتيف شارج اريبارتي هم سو سون دي ديبونس اللي خلصناهم توا ماهمش تابعين اكسيس كونتابل واحد لازم يتقسموا على برشا واحد ولي فري ديميسيون اي لي بريم دو رومبورسمون كيما قالوا هذوما الكل تلقاهم في الباج 5 ولا 6 ستركتور نتاع البيلون في ريزومي تلقاهم تحت في الميني اكتيف non courant. Donc, les actifs fictifs commencent en nombre de 3. Mais on joue avec barka. Alors, comme c'était l'étude, on fait les préliminaires, comme frais préliminaires, charge à répartir, frais d'émission et prime de remboursement. OK? Donc, les actifs fictifs, les actifs internes, des dépenses, donc, automatiquement, pour chercher la réalité de mon actif, le total actif réel égale le total actif moins les actifs fictifs. OK? Résumé, وين نلقاوه؟ باهي. نعاودها مش المرة الأخرى، شنو قديما نعاود فيها ما تخافش. الريزومي والسيري دابليكاسيون هذه واللي باش تهبط غدوة نتاع البيلون نتاع البارتي كونتونتي وبارتي جورنال وفاكتور. ولي كوريكسيون كلهم تلقاهم في الديسكريبسيون تاع الفيديو هذه كي باش تهبط اون لين كي باش تهبط على الشين يوتيوب نتاعي ام ايدوكاسيون اللي ديجا جيسبر كو لا ماجوريتي نتاعكم ابوني عليها باش تلقاو في الديسكريبسيون لي ليان انت تكليكي على الليان تعمل دوموند داكسي انا نعطيك لوتوريزاسيون باش تدخل تاخذ معناتها تيليشارجي الدوسي هذاك كيف اعملوا جي مع الباج وحط اكتيفي نوتيفيكاسيون باش كل ما تهبط سيري ولا حاجه تجي تخرج نوتيفيكاسيون تيليشارجي السيري نتاعك وتخدمها وريزومي كل شيء. انا ديما قبل ما نعمل نامبورت كيل سيونس كو سو سوا اون ليني ولا الجماعه اللي يقراو عندي اون بريزونسيال ديما جيسي باش نبعث الدوكيومون الكل تبعثهم اون ليني وكي تجي تاخذ لا فيرسيون بابي نتاعك. علاش؟ على خاطر تنجم تجي ومن بعد تلقى روحك نسيتهم في الدار يبان من تليفونك وتبقى تتبع منه. هذيك هي لا لوجيك. La prime de remboursement. La prime de remboursement هي شنو؟ انت وقت اللي تمشي تاخذ ان امبران اوبليغاتير جوست نحل بارونتيز صغيره على البريم دو رامبورسمون اما راك باش تقراها في السيمستر الثاني في شابيتر امبران. بريم دو رامبورسمون هو انت وقت اللي تمشي تاخذ امبران البنكه تاخذ عليك دي كوميسيون مثلا باش تاخذ امبران اوبليغاتير اللي هو سيت ان امبران اللي يجيو العباد يسلفوك فلوس اما عن طريق البنك. الامبران اوبليغاتير ما تتفاجئوش منه ادخلوا للشين نتاعي في الكونت 2 تلقاوني هبط 5 فيديو على الامبران اوبليغاتير افورس هو طويل وصعيب بلوز او موان. كي تجي تستلف فلوس من عند البنك ولا البنك باش يعطيك يستلفوا فلوس عن طريق البنك على كل اوبيراسيون تحيلك فلوس تحيلك دي كوميسيون. لي كوميسيون هذوك ما هم برشا هما سي با لوجيك نجي نعديهم الكل اون طون كو شارج لازم يتعداو في الكونت فري في لي اكتيف فيكتيف فري ديميسيون ولي فري ديميسيون هذوكم يمشيو ils seront répartis sur plusieurs exercices. OK donc حلينا البارونتيز وسكرنا تاع لي اكتيف فيكتيف avec total actif réel. Donc c'est la première formule. La deuxième formule est SNC égale à capitaux propres moins les actifs fictifs. OK? Et c'est la deuxième formule. Ben, donc, je vais appliquer les formules. نبدا بالفورمول الاولى اللي هي تعطيني توتال اكتيف ريال موان باسيف. علاش ولي جي انسيستي على لي دو ميثود؟ تو سامبلومون باش انت تغلط في الكليون تغلط في الفورنيسور تغلط فيهم الكل. اما ما تخافش في الاكزيرسيس سهلت عليك على الاخر وعطيتك لابور. تصور كان ما عندكش لابور وخذ لك احسب لي لي سنسي ولي سنسي هو بيدو راهو ولا باغ اكزومبل هو بيدو المونطون تاع لابور نتاعها وانت تحسب لي زاكتيف نتاعك بالغلط. واش يصير لك؟
باش ترسي لك تخدم بالغلط. باهي في الكان تاع اون انتربريز اللي عندها بيلون قديم، ركزوا معايا بالكدا. الكان تاع سوسيتي عندها بيلون قديم كيما عزيزه تاع apport égale à quoi 100 000 dinars est égal à quoi apport égale à la situation nette comptable. La situation nette comptable هي شنو هي؟ c'est la situation réelle de l'entreprise بعد ما نقصنا خلصنا كريدياتنا وخلصنا كل شيء. قداش تسوى l'entreprise بعد تخلص كريدياتك الكل. اوكي؟ هي la situation nette comptable plus le fonds commercial. شنو هو الفون كوميرسيال؟ توا بارونتيز وباش نحكيو عليها ديجا قلت لكم جو vous expliquer la logique نتاع الفون كوميرسيال. الفون كوميرسيال هو انت كي تقعد تخدم dans un لوكال ولا في بلاصه ولا معروف تقعد تخدم فيها اكثر من عامين. تعمل فون كوميرس كيما الفون كوميرس نتاع شوف لي حل. علاش جنات العراف ما نجمش تخرج البيج من الحانوت؟ على خاطر عنده الفون كوميرس نتاعو اللي هو الحيوط والبلاصه والاقدميه نتاعو. جيسي ديما باش نعطي زيكزومبل تتفرجوا فيهم ياسر. جو سي كو لي جينيراسيون نتاعي ولي جينيراسيون اللي قبلنا اللي معناتها جينيراسيون اللي جاو بعد الكل يتبعوا شوف لي حل. دونك اي اكزومبل نعطيكم شوف لي حل باش تفهموا وباش تعملوا ليان ما بين لي زوبيراسيون. راهو شوف لي حل اون طونكو سيري تيليفيزي راهو فيها برشا حاجات اونتر لي ليني. كل عام تقراو وكل عام تعاودوا تتفرجوا فيها السيري هذيك راهو تستكشفوا اللي برشا حاجات موجودين في الدومين نتاع البزنس موجودين في الدومين نتاع الرياليتي مي ils ont été présentés d'une façon comédienne. كيما ليكزومبل سليمان كي خدا الكريدي لي زانتيلي والبنكه وليشيونسيي وخلص الكريدي والبقبق في الكريديات اكسيتيرا ولا ديت اكسيتيرا ولا كي هبط عليه الفيس يديكلاري شويه ويديكلاري باش. هذوما كل سون دي بتي ديتاي مي تفهمهم كي تولي انت والدومين وتفهم في الكونتابيليتي بالكدا. دونك كي تسمعوا يحكي تقول تيان اي يحكي على هكا يحكي على هكا. اما كي كنا صغار وتفرجنا فيه تظهر لنا حكايه معناتها باساجير ما ركزوش معاها ياسر. لو فون كوميرس هو شنو؟ هو الحيوط هو الاسم نتاعك هو البوزيشنمون نتاعك سور لو مارشي. انت معروف في المارشي عندك 5 سنين تخدم. اليوم كي باش نسكر السوسيتي نتاعي ونجي نحلها مع سي صفوان وسي امين كي باش نسكر السوسيتي ونجي نحلها معاهم اوتوماتيكمون لابور نتاعي باش يكون لي زيليمون اللي جبتهم ونزيد عليهم الفون كوميرس. حسب رايكم علاش؟ انا وقت اللي نجي ندخل مع سي صفوان وسي امين هما من قبل ما تحل السوسيتي ديجا بداو يبيعوا. علاش؟ خاطر كليونيتي جبتهم لهم. فون كوميرسيال فيه لي كليون فيه لو نون دو لونتربريز اللي هو نسميوه دروا او باي اللي هو اسم السوسيتي اللي هو موجود في وسط الفون كوميرسيال. فيه البلاصه سوم الكريم تاع البلاصه ولي كليون فيديل. اوكي؟ انا كي نجي نحل مع الزوايز هذوما اونتربريز اوتوماتيكمون جبت كليونيتي دونك يشريو من عند لونتربريز نتاعنا الجديده. دونك le fonds commercial, il doit être valorisé à chaque fois qu'on est face à une entreprise qui dispose d'un ancien bilan. راهو ماهوش ديما entreprise عندها bilan قديم معناتها عندها fonds commercial. L'exercice 6, je crois, والا هو l'exercice 5, juste نثبت. L'exercice, normalement l'exercice 3 l'exercice 3 عنده انتربريز قديمه اي بورتون ما عندوش فون كوميرسيال. بالعكس اعطينا دي زابور اقل من السيتياسيون كونتابل نتاعو. تسيك انتوما في تيديك قريتوا في الكود كي قريتوا قالوا لكم ديما وين ما عنده ابور وين ما عنده استخدام ما عنده فون كوميرسيال. اي بان نو نجم تلقى دي سيتياسيون عنده انتربريز قديمه ما عندوش فون كوميرسيال. اوكي هذه بارونتيز صغيره وحكينا عليها. باهي دونك انا كنت نحسب السيتياسيون كونتابل نتاع عزيز هذا كله نعملوا لي فورمول هذوما الكل مدادين يبداو لهنا تبدا حافظهم فاهمهم خدمت فيهم ليسونسيال تبدا نحضر فورمولات. انا قبل كل اكزامان ديما جيسي باش نكبتي لي فورمول الكل راني ما نحفظش بلوتو نفهم لي فورمول نتاعي كيما لابور ايكال اس اس سي بلس فون كوميرسيال كيما فسرت لكم. تو هو عنده دي زيليمون ويخدم عنده برشا سي لوجيك باش نعطيه فالور لافونتاج اللي عطاهولي تاع كليونيت اللي جابهم لازم يخلصوا عليهم. Donc, SNC, on a deux formules. Donc, on a inscrit les formules dans les SNC. نمشي توا نحسب التوتال اكتيف ايه. انا باش نبدا بالفورمول الصعيبه اللي هي باش تاخذ لي برشا وقت.
وبعد هذا الفورمول سي اللي هي كابيتال بروبر اللي هما فاري موان لي زاكتيف فيكتيف. توتال اكتيف ريال ايكال كوا؟ كيستيون الاولى ايكال 30,000 اللي هي ديبيتور ديفير بلس كليون. اي تعطيكم حاجه اخرى، ماذا بيك كي تبدا تحسب ما تجيش تكتب لي اس ان سي ايكال اكتيف ريال وبعد ما توتال باسيف. رد بالك راك باش تدخلها بعدها، احسب لي هذا وحده باسيف وحده وبعد ابليكي لا فورمول. دو تيل فاسون سا سرا استيتيكمون بارلون باش تكون بيان بريزونتابل الورقه نتاعك، وحتى الكوريكتور كي باش يصلح لك بيصلح لك هو عامل جو عامل كيف. اوكي دونك كليون تاعي 26,000 كليون plus 24,000 matériel industriel, plus 14,000 immobilisation financière, et nous avons des dépôts et cautionnement. Les dépôts et cautionnement, 14,000 dépôts et cautionnement versés, plus 15,000 les autres actifs courants, plus 5,000 اللي هو ستوك، بلس 16,000 اللي هو البري، بلس 2,000 بلس 4,000. هذو الزوز هما لي زاكتيف فيكتيف نتاعي فيكتيف. نقول لكم على زدتهم لهنا، اما راني بعد باش نعاودوا نقصهم. حسب رايك علاش جيت يعني زدتهم بعد نقصتهم؟ خاطر الفورمول نتاعي تاع توتال اكتيف ريال ايكال كوا؟ ايكال توتال اكتيف موان زاكتيف فيكتيف. ما تمشيش تنحيهم من غادي لغادي، لا نزيدوهم في الاكتيف توتال اكتيف نتاعنا ومن بعد نقصوهم من زاكتيف فيكتيف نتاعنا. بلس 12,000 اللي هي تيتر ايموبيليزي اللي هي ايموبيليزاسيون فينانسيير، بلس 18,000 اللي هي فورنيسور امبالاج. خاطر قال لك فورنيسور خاطر قال لك فورنيسور كريونس امبالاج. دونك 18,000 فورنيسور كريونس. نسكر لاكولات نتاعي وننقص منهم 4,000 بلس 2,000. اي يقول القائد تيمون من الاول ما نحسبهمش انا، ليه؟ pour montrer au correcteur des examens انت vous maîtrisez bien les formules نتاعك، ماك صبيتها صبات، ماني انا كتبت الفورمول هذه جو دوا ابليكي لا فورمول تيل كيل. اوكي دونك هذا باش يعطينا ان توتال دو 160,000 دينار. من بعد اش لازمني نعمل؟ لازمني نمشي نحسب لي ديت نتاعي. باش نمشي نحسب لي ديت نتاعي. دونك توتال باسيف ايكال عندك 8,000 ديت كليون بلس 34,000 اللي هما ديبو اي كوسيونمون فيرسي اللي هما يجيو في الباسيف نون كورون اللي هما المد اللي صافيين 34,000 الفالور نتاعو 34,000. اوكي بارفي. بلس 32,000 اللي هما فورنيسور ديموبيليزاسيون ديمو، بلس كريديتور ديفير اللي هو 10,000 كريديتور ديفير كيما قلت لكم 10,000 راهو ماهوش 100,000. هذا الكل باش يعطينا ان توتال دو 80,000. دونك la situation nette comptable de l'entreprise égale à 160,000 moins 88,000 égale à باش تجينا 72,000. انا توا لازمني كي نحسبها avec la deuxième méthode je trouve le même résultat. Est-ce que vous avez des questions ولا لا؟ كيف نعرف باسيف ولا اكتيف؟ وقتها ديت وقتها ما كنتش معانا انت اول السيونس خاطر خسرتهم بالكدا اول السيونس. نعاود نفسر لك مثال سون بروبليم ولو طون اللي ما عرفتش كيف شكون يحب ينقل ولا حاجه. باش نبعد على التابلو. لي ديبو اي كوسيونمون نتاعك هما شنو؟ هو الضمان. انت وقت اللي تكري دار مش تخلص مولا دار في الفضل نتاعو
يقول لك ديما شهرين ضماد وشهر كري، كيما تشوف لي حال جنات ديما تكري شهر كري مسبق وشهرين ضماد ولا ما عرفتش كيف بالضبط حسب بغيت. انت كي تعطيه الضماد كي تجي خارج شو اسمه يعمل له الضماد؟ يرجعوا لك. دونك انا عطيته فلوس وباش يرجعها لي معناتها انا نسالو فلوس تسمى كريونس يتسمى فيرسي خاطر انا صافي. وقت اللي انا يصبوا لي الضماد يبدا انا عندي دار يصبوا لي الضماد يتسمى غسو. دونك دو سيت فاسون يتسمى انا هما يسالوا لي فلوس دونك تسمى ديت. توا جيت مالوروزمون سي با غراف حتى كان توا جيت ميساج اسال سي افيك بليزير. باهي دونك توا باش نمشيو للفورمول الثانيه. خليهم لي فورمول هذه. الفورمول الثانيه نتاعي شنو هي؟ اس ان سي égale à capitaux propres moins les actifs fictifs. باش نعطيكم une astuce. شبعتكم les astuces اليوم. ماذا بيك ديما تكتب الفورمول تعمل بعد ابليكاسيون نيميريك ومن بعد تحسب. راهو الكلكم عندكم وكلكم سونز اكسبسيون زاد بون سوف اللي يقراو عندي بيان سور خاطر صلحت لهم الفاز هذاك. راكم تبداو تقراو في لينونسي تبدا تعرف الفورمول تكتبها في مخك وتبدا تحسب هكاك جوست تحسب وكهو. ليه؟ il faut toujours écrire la formule ستوك منين en fait في لا نوفيل فيرسيون نتاع الفيرسيون الاخرانيه نتاع السيري ستوك هذا فما 5000 من الاولى خاطر تبدلت خاطر صارت فور دو فرات في وسط الاكزرسيس دونك صلحتها وتلقاها الفيرسيون الاخرانيه من الكل تلقاها على الباج فيسبوك. الكابيتو بروبر نتاعي مين يطلعها؟ فما شكون قبيله سالني عن الكابيتو بروبر. الكابيتو بروبر هما الريزولتا دو ليكزرسيس والكابيتال سوسيال. دونك انا نجي لهنا نكتب الكابيتو بروبر نتاعي هما 80000 الا 2000. علاش نقصت 2000 زعما؟ على خاطر ريزولتا ديفيسيتير. دونك نقصناه ريزولتا موان 4000 بلس 2000 6000 78000 72000. اما انا ننصحكم ماذا بيكم ديما وسيفي اكسبير يقول حسبوها ب 2 ميثود على خاطر متاكد مش 1000% 1 مليار % اللي برشا منكم حسبوها بالميثود هذه وجاتهم ساهله وقهوه فيصل. اما كي جاو يابليكيو في الميثود هذه دخلوها بعضها ولازمك انت تعرف روحك اسكو صحيح ولا غلط من لي سي. ما يصيرش اسيي دو تاتوني كل مره بدلوا اليمون من بلاصه. اما توا باسكو انتو تعرفوا لي زاستيوس نتاع الطريق الريال نتاع ديبي كريدي كريونس ديت صبيت ما صبيتش فلوسي ماهيش فلوسي نورمالمون ما عادش تغلطوا لي في حتى اليمون نتاع بيلون. اوكي باهي توا نمشيو للكيستيون 2. اش قالك في الكيستيون 2؟ قالك analyser et déterminer l'apport de chaque associé ainsi que le capital social de la société. Donc, apport de Aziza, qui relie analyser les apports, راهو يحب يخرج له les éléments اللي هما ماهمش موجودين كيما لو فون كوميرسيال. توا سامحوني انا ليسانسيال نتاعي 72000 وعطاوني ابور نتاع 100 مليون. دونك apport égale à quoi? SNC plus fonds commercial égale à 72000 plus fonds commercial, 100 000 égale 100 000, signifie que le fonds commercial égale à combien? 28 000. On a analysé les apports. Par le fonds commercial intérêt, nous sommes l'apport. Je ne suis pas censé regarder l'énoncé. Les apports, كيما لي باسيون يشوف لي حل كل واحد بالفيشه نتاعو اي با حتى في لي زيليمون تاع لي زابور نتاعك كل واحد بالفيشه نتاعو. اوكي كيما قلت لكم ممكن لي زيكزامبل نتاعي بلوتو انسبيري ونشوف لي حل. علاش؟ خاطر سي في سيري تضحك و ميم طون تعلمك برشا حاجات مانيش نعمل عنهم بوبليسيتي ولا حاجه. ديجا ils n'ont même pas besoin de publicité. دونك صافي جيب معاه 10000 matériel industriel plus 20 000 équipements de bureau plus 14 000 caisses
moins j'ai des dettes 4000 égale à 40 000. Les apports بتاع صفوان égale à 40 000 دينار. كنت تذكروا في اول لانسي شو قلت لكم انا؟ L'écran n'est pas tellement clair, vous pouvez répéter la méthode de 2. Juste mettre un taille chouette de luminosité. Dans la vidéo, paramètres de la vidéo. Normalement, ça va. Normalement, c'est plus ou moins ça va côté luminosité. La deuxième méthode c'est les capitaux propres et les actifs fictifs. C'est une méthode très simple. Le capitaux propre, je fais le capital social, le compte de l'exploitant l'année. Compte de l'exploitant, c'est le résultat qui est négatif. في l'exercice, قال لك راهو عندنا un résultat négatif. Donc un résultat négatif لازم ينقص les capitaux propres نتاعنا. علاش خاطر الكابيتال بروب مع اكتيف فيكتيف باش يعطينا سيتواسيون كونتابل. اوكي نورمالمون سي بون. دونك توا انا اون سي كو توا انا قال الكابيتال سوسيال اون سي كو عزيزه بلس صفوان عندهم 70% du capital. Emile عنده 30% du capital. شو معناتها؟ كان انا نعرف لابور نتاع عزيزه صفوان، اسكو نجم نطلع لابور نتاع اميل؟ بيان سور كو وي نجم نطلع لابور نتاع اميل. علاش؟ على خاطر جو في ترافايي افيك دي بروبورسيون. لي فورمول هذوما سي بون، جيفاس. Donc, je m'en vais travailler avec les proportions. Capital social, il représente 100%. Égal à Aziza plus Safouel, il y a 70% plus Emile, il y a 30%. Et déjà, Aziza Safouel, déjà عندهم l'apport نتاعهم اللي هو 100 مليون. 100 millions plus 140. Donc, 140 000. 140 000 dinars représentent 70% du capital. Je m'arrête le capital social que je n'entends. Capital social égale à 140 000 fois 100 sur 70. Il va nous donner 200 000 dinars. OK? Donc, le capital social est égal à 200 000. Et ce qui est le capital social, je me parle avec l'apport d'Emile, bien sûr que oui. Apport d'Emile égal à banque égal à 200 000 fois 0,3 égal à 60 000. L'apport d'Emile, je me trouve le compte bancaire dans l'entreprise. حتى à ce niveau-là, شكون عنده question? Donc, شكون عنده question? نمشيو للكيستيون اللي بعد. L'exercice 7, c'est un exercice complet في كل شيء. فيه الديتاي نتاع لي بارتي الكل. معناتها تنجم افيك l'exercice 7 كان تخدموا بالكدا وتعاودوا وتركز معاه بالكدا راكم vous pouvez facilement avoir une très bonne note. Déjà j'ai partagé quelques témoignages نتاع des étudiants قراو عندي des étudiants juste تابعوني en ligne. راهو معناتها الكاليتي والخدمه نتاع لي سيري راهو elle est très importante. Il faut toujours travailler avec qualité. لازم تخدم حاجه اللي هي كل مره شي حاجه جديده، مش تقعد تعطي نفس الاكزرسيس. هذاك علاش ديما نعطي beaucoup de séries d'application à part les séries ou les examens de révision. الكيستيون اللي بعد اش قال لك établir le bilan d'ouverture de la société 3Z3 au 2 janvier 2021, sachant que les honoraires de l'avocat et les frais de publicité légale se sont élevés à 9200. Donc 9200, on va les frais préliminaires. Frais préliminaires, plus on fait les actifs, autres actifs non courants. Je parle avec
payés par chèque bancaire par la société. Donc, هذوما باش يخلصوا بالبنك. Donc, البنك باش يتيح ب 9200. Bien sûr, le total نتاع البنك التوتال البنك نتاع l'entreprise. أنا مانيش انتريسي تاع البيلون، باش نبعث لكم pour gagner du temps باش هكا نجموا نكملوا au moins l'exercice هذايا، والexercice suite je vais juste l'expliquer oralement. باش نبعث لكم انا الكوليكسيون ديالو باش نفسر لا لوجيك نتاع ليكزرسيس خاطر الوقت توا مع ليكزرسيس ديجا سي 21h35 معناتها ديجا اون ديزون طولنا شويه في السيونس. دونك جو فاس ليكزرسيس سويت اورالمون باش نبعث لكم الكوريجي ديالو واي واحد ما يفهمش اي حاجه يبعث لي ا مومون. اوكي باهي دونك les frais préliminaires du champ de banque donc نقصنا من البنك 9200. Et ce qui m'intéresse le plus pour la question il va présenter les notes relatives aux immobilisations corporelles et les autres passifs courants. Je m'entends les notes. Les notes. Je vais vous donner un exemple à les notes de Nijibor. Actif, capitaux propres et passifs. Et les montants, les notes, à quelle base seraient utilisées? Par exemple, il y a un élément, il y a plusieurs éléments. Il y a un compte, il y a des rubriques. Au lieu de nous rectifier l'année, terrain, construction, bref, etc., nous avons un immobilisation corporelle, on dit un box, je n'ai pas fait box avec un, il y a une immobilisation corporelle, nous avons les éléments, voilà, et total, les chiens sur le bilan. Il y a deux modalités de travailler le bilan, soit avec les notes, ou elle a fait le bilan à l'anabe. Comme vous voulez. Ben, donc, les notes اللي عندنا هي هما شنو؟ حب على les notes نتاع les immobilisations corporelles et aux autres passifs courants. Ben, في les immobilisations corporelles عندنا matériel industriel اللي هو فيه 28000 plus 10000. وعندنا les équipements de bureau اللي هما 20000. Le total باش يعطينا 54000. 24500. Et les autres passifs, les قالك سألنا على les autres passifs courants. شنو هما les autres passifs courants؟ Note 2. Autres passifs courants. Les autres passifs courants, احنا ما نقدر عملنا لهم الكلاسمون تاعهم. Autres passifs courants فيهم client d'état-emballage. Client emballage. اللي هي قداش فيها؟ فيها 8000. فيهم زاد كريديتور ديفير اللي هما 10000. فيهم زاد emprunt lié au cycle d'exploitation. Lié au cycle d'exploitation et il y aura 40 000. 4050. Donc 10 000, 8 000 ou 4 000. Donc le total, ça va nous donner 12 22 000. OK? Ben. وين نلقاو l'exercice هبطوا ديجا على الباج نتاعي هبط كل شيء على الباج فيسبوك اماني ايدوكاسيون وان شاء الله كي يهبط اونجسترومون اليوم في الليل ولا اوبيتال غدوه الصباح تلقاو اللين بي دي اف نتاع الكوريكسيون نتاع السيري نتاع كل شيء. Il suffit juste de demander l'accès وانا نعطيك l'accès وتدخل تيليشارجي على روحك et bonne chance وتصححوا اي حاجه تسالوني à tout moment. Je vais la question, mais c'est une autre question, il y a la question 5, qui est le fait de calculer la SNC de la nouvelle entreprise. SNC égale à capitaux propres moins actifs, autres actifs non courants. Et du coup, les autres actifs non courants, 9200, signifie que les capitaux propres, puisque l'entreprise dit les capitaux propres, c'est seulement le capital social, c'est l'entreprise. Égale à 200 000 moins 8200 égale à
9200 donc نقص ok 0800 ليش نحسب يعني Bref. Donc, déterminer une situation comptable à la date de sa création, bien sûr. Ça fait un enregistrement déjà je. Donc, une situation comptable et capitaux propres pour les autres actifs non courants. Le chute à l'exercice 8. Je crois qu'il y a des questions concernant l'exercice 7, l'exercice 7, qui m'a montré comme une correction sur la bâche l'énoncé de l'exercice charte ou l'autre. Bien sûr, il y a un PDF pour corriger le chat. Alors, juste de vous inviter à partager les vidéos et les vidéos avec les amis, les groupes, de telle façon, il y a des séances, c'est un peu tard, je sais très bien, mais Inch'Allah, les séances de révision, en période de révision, période de décembre, de telle façon, je m'assure que tout le monde y est bien. Les places sont limitées. Le Zoom est plus de 100 personnes. Donc, je vais faire l'inscription. C'est bon. Tout est bien réglé. Les emails sont prêts ou les places sont réservées. L'arbitre, il me dit que je ne séance et l'inscription. Vous risquez que vous ne touche à la place. Ça fait période de révision. Donc, tout le monde y sera présent. Ou bien sûr, je vais faire le combat pour le jeu. Je suis tout maintenant pour moi. OK? L'exercice 8. Au début du mois de juillet 2020, Emile et Samir ont décidé de s'associer et constituer l'ensemble d'une nouvelle société AS dont l'objet est la fabrication des produits de désinfection. Les apports associés sont détaillés comme suit. Emile, j'ai matériel roulant évalué à 44, matière première pour 8000, dépôt en banque 6000 et prend à sa charge les frais relatifs à la constitution de la nouvelle société. On a fait un inconnu. L'inconnu, c'est les frais préliminaires de la société جديدة اللي ما نعرفوهمش. Semir apporte tous les éléments d'actifs réels et passifs de son entreprise infidèle qu'il exploite depuis 3 ans. L'expert a évalué le fonds commercial qui ne figure pas dans le bilan de l'entreprise individuelle de Samir. Je pense qu'il ne figure pas. Le fonds commercial a وقت اللي عملنا l'évaluation خرجنا l'essentiel ou l'accord خرجنا le fonds commercial قال لك له 16000. Les actifs fictifs de l'entreprise individuelle de Samir à la date de l'apport s'élèvent à 3000 dinars. Prendre les actifs fictifs de base, les parts sociales revenant à M. Samir de la société AS s'élèvent à 70 dinars du capital, à 70% du capital social. Les éléments du bilan de la société AS comme les éléments de la société Emile ou Samir. ماهوش امين وحده وماهوش سمير وحده. معناتها هذاك c'est le bilan final. L'exercice 8 il est très intéressant. تحبوا تعرفوا علاش؟ على خاطركم مستانسين في ليزيكزرسيس اللي قبل الكل. احسب اس ان سي، احسب كابيتال، تراسي بيلون تعدى. توا لا لوجيك اللي انفيرسي. راهو كيما تعرف تعمل مارشا بون لازمك تعمل زيد مارشاريين. توا الخدمه بالمقلوب باش نبدا من البيلون الاخراني وباش نرجع للبيلون الاولاني. هذيك هي البارتيكولاريتي وليز استيوس نتاع في لي سيري دابليكاسيون تاعك في لي سيري دو ريفيزيون. جيساي توجور دو ميزي سور سو جونر ديكزرسيس كو سو سوا مع الباك ولا مع الجماعه البروميير اني والدوزيام اني والتروازيام اني فاكولتي. ديما الجماعه اللي يقراو عندي ديما جيساي باش نعطيهم فازات اللي هما معناتها ما يتوقعوهمش. ما توقعش انت باش تجيب بيلون بالمقلوب هكا باش ترجع ديجا اقرا لي كيستيون. قال لك اعطيني le capital social de la société AS, je parle inconnu, je parle suivant le principe de la partie double. Calculer le montant du compte de l'exploitant de l'entreprise individuelle de M. Samir. Le compte de l'exploitant, nous le capital social. Le capital social, le compte de l'exploitant. Établir le bilan de l'entreprise de M. Samir et présenter les notes relatives à ce bilan. Tu attaques le bilan final, je t'ajoute le bilan initial, les frais préliminaires et tout ça. Essayez de travailler cet exercice. La correction, je dis comme quel a fait l'exercice, من 1 ل 8. Alors,
je compte sur vos partages, sur les groupes de la presse, sur les groupes de la FAF. Merci beaucoup. Si vous avez des questions, entre 2 à 5 minutes, c'était un plaisir. Inch'Allah, dans 2 semaines, je vais une séance de révision du parti journal factif d'abord. كل جمعه باش تعمل فيديو كيما نسترجعوا مستنسين فيديو فاس فيها une partie نصلح فيها un exercice etc. Merci beaucoup et si vous avez des questions n'hésitez pas à me contacter ونجموا نسالوا إذا le temps اللي مازال juste راكح في l'application.